ورسميا يا جماعه ده حدث الهيروز لاي اف سي 24 موبايل، وفيه ابرز اللعيبه زي روي كين وفولر. والنهارده يا جماعه هنشرح حدث الهيروز بجميع تفاصيله، فمن غير اي مقدمات نخش في الفيديو على طول. تمام يا جماعة، زي ما انتم شايفين كده ان الحدث بتاعنا متقسم ل8 اقسام اهو. تمام. بس هم 4 دلوقتي اللي مفتوحوا لنا، ومدة الحدث 35 يوم. تمام. اول قسم معانا هو القسم المين. تمام. عبارة عن هنا الحاجات اللي بيقولك مثلا زي المهام والمقايضات وهكذا. تمام. وعندك هنا بقى ايه؟ الجريسنج ريورد دي عبارة عن ايه؟ شايف الحاجات المقفولة دي زي التريك بيرز والكوندكتور والفلاش فريزنج وهكذا. تمام. دي اما بتفتحها، يعني مثلا انا بيقولك ايه؟ اما تفتح الموتور والتراك بيرز دي، تمام، هتاخد مليون كوين، وهكذا بقى على الباقي. تمام. مثلا لو هنا انت فتحت الكوندكتور شابتر لوحده هتاخد مسكرون واتنين دودك. تمام. وعندك برضو ايه نفس الكلام في اخر واحدة اللي هي الفلاش فريز والارتيكال سولدر. تمام. ونخش بقى على ايه؟ على تاني قسم واللي هو مين اكسبتيشن، او بالاصح رحلة الابطال. تمام يا جماعة، زي ما انتم شايفين قدامكم كده ان احنا هنا عندنا اكتر من قسم طبعا. تمام. عندنا حاجة هنا فوق اسمها الهيرو اكاديمي، عبارة عن ايه يا جماعة؟ احنا اول حاجة بناخد هيروز تيكت من التدريبات اللي هي بتاعت الهيرو اكاديمي. تمام. وعندك هنا برضو ان انت ممكن تشتريها اسكان تتفرج على الفيديوهات، او تشتريها ايه باف سي بوينت. تمام. وعموما مجموع التدريب بالماتشين بالمكافآت 100 توكن. تمام. 100 تيكت. تمام. فبال 100 تيكت دي بقى بتفتح بيها الباكة اللي هي جنبها اللي هي من 80 ل 97. تمام. ولو دخلنا كده شوية هنلاقي يا جماعة ان دي اول دفعة تمام من نسخ الهيروز. هو لسه في طبعا كذا نسخة تتعمل، بس كل اسبوع هينزل دفعة تانية وهكذا لحد الهيروز تيم اي. تمام. يعتبر ان سبع، يعني في كل مجموعة يبقى فيه سبع يبقى فيه سبع لعيبة. تمام. تمام يا جماعة، زي ما انتم شايفين التلفزيون اللي قدامكم ده مكتوب عليه ايه؟ بيقول لك هيروز هاف بين deployed to save the world. يعني ايه؟ يعني الهيروز بيحاولوا ان هم ينشروا السلام او السلام في العالم. تمام. عبارة عن ايه؟ زي ما انتم شايفين قدامكم دلوقتي في الشاشة بيبقى فيه تلفزيون عادي جدا. لما بدوس على كلمة بلاي اللي موجودة قدامكم اهي بتبقى زي كده. عبارة عن ايه؟ بتاخد هدايا. تمام. زي ما طلعكوا دلوقتي برضو ايه على الشاشة. لو انت بقى مستعجل ممكن تعمل ايه؟ تدفع يا 200 اف سي بوينت يا 2000 جوهرة. تمام. وهكذا كل يوم بقى. يعني انت ممكن اتليست تعملها في اليوم بتاع 4 5 مرات، لان كل واحدة تاخد بتاع 5 ساعات، فانت لو استنيت 5 ساعات هتقدر تاخد المكافآت برضه. تمام. طب واحد محنك كده هيقول لي طب انا بقى لما اعمل الحوارات دي كلها هستفاد ايه؟ هقول لك بص، لما نخش كده شوية على الميلستون دي. الميلستون دي عبارة عن ايه؟ لما بنفتح التلفزيون ده كتير تمام، ايه بناخد مكافآت. تمام. يعني مثلا هنا بناخد لعب من 88 ل 97، وانا تلاقي لي ديفز متهلجوا دلوقتي ايه على الشاشة. تمام. وتقدر تاخد ايه؟ ماسكرونو، بس فرق في المرات. وعندك هنا بقى هدية بتقعد فترة. يعني مثلا دي بتقعد لحد يوم 21/3، يعني اللي هي 91/93 بتقعد لحد كام؟ 14. اما التلاتة ال94 وهكذا بيقعدوا لكام؟ ليوم 21. وكده احنا خلصنا ايه؟ الهيرو اكسبتيشن. خش على ذا بازل. تمام يا جماعة، زي ما انتم شايفين كده ان في الهيروز بازل ده تالت قسم. تمام. هو عبارة عن ايه؟ عن حبة لوجوهات. بس احب اعرفك بحاجة، ان هو مش هيطلع لك على طول. يعني انت مش اول ما تفتح الحدث هتلاقيه على طول، لا. انت اول ما تجمع بازلات او تجمع على الاقل بازل واحدة هتفتح لك كل ده. طب بتقولي ازاي اجمع بازلات؟ بص، من البتاع ده، من التلفزيون. تمام. بتجمعها من التلفزيون وبتفتح بيها هنا البازل. بس فاتتها ايه؟ دي لوجو عموما، يعني عشان بس ايه ما تتوهش، دي لوجو بتحطها لفرقتك وهكذا. تمام. بحب اعرفك بحاجه برضو نسيت اقولها لك ان كان ذا موتور او سبير او مثلا فلاش فريز وهكذا، دي اسامي هيرو على هيئه لعيبه بس. ونخش على رابع قسم اللي هو ذا موتور. الموتور دي سهلة. عبارة عن ايه؟ بص، انت بتلعب اهو، بتاخد في الاول 5 موتور توكن، 5. وبتلعب ايه؟ تمرينات، وتفضل تلعب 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 تلعب. تمام. لحد ما يبقى معاك مثلا ايه؟ حبة حلوين. تمام. معاك حبة توكنات اكتر مثلا من 10 او 20. تعمل ايه؟ تمشي في المسار ده، تفضل ماشي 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 ماشي. ممكن تاخد هنا لاعب من البرازيل، مقلكش من اوفر كام، وتاخد زيكو، دينهو بقى، بيليه، جارينشا وهكذا. عندك لاعب من البرتغال ممكن تاخده، اسكندمارية وهكذا. تمام. وعندك هنا لاعب من الدوري الانجليزي ممكن تاخده، بمكة، رودري، هالاند، برناردو سيلفا، دي بروين وهكذا.
وعندك آخر واحدة اللي هي CLA دي اللي هي دوري إنجليزي الدرجة التانية أو التالتة. تمام. وعندك بقى أول ما بتقفل المسار ده كله بتقدر تاخد الموتور لوجو هنا برضو. تمام. وعندك هنا اهو برضو لما بتخلص المسار بتاخد يا دود، ممكن تاخد يا ماسكرانو يا 91 ل97 يا ذا موتور ذات نفسه. تمام. ببلاش. تمام. نفس الكلام اللي انا قلته هنا يا جدعان. تمام معايا. نفس الكلام اللي انا قلته هنا هيتطبق على الأربعة الباقيين، بس الفرق ان كل واحد يتفتح كمان اسبوع. تمام. يعتبر ده كده كان شرح مبسط للحدث. طب تمام هتقول يا جماعة، احنا كده يعتبر خلصنا شرح الحدث بالكامل. تمام، نخش بقى الحاجات البسيطة اللي هي زي المقايضات والمهام والتشالنج مود والستور وهكذا. بصوا يا جماعة، المقايضة دي كلها ميح ما عدا المقايضة اللي شايفها بني آدمة اللي هي 93 97. وواحد بتقولك على حاجة، واحد اتنين أي مقايضة تيم اوف زير مش بتجيب حد مبدئيا كده، بس عشان ايه؟ تمام. وهي ال95 متطلباتها مش متطلبات بني آدمين أصلا. تمام. وفي هنا بقى المقايضات العادية بتاعتهم، دخلنا بقى على المقايضة 93 97. أرقامها برضو غريبة بس بتجيب بني آدمين، فاهم؟ أما بقى المهام متقسمة لتلات أقسام: مهام يومية ومهام أسبوعية ومهام بتقعد طول مدة الحدث اللي هو مدته 35 يوم. تمام. أول حاجة يا جماعة نبدأ بالمهام اليومية وهي سهلة. أول حاجة إنك تكسب ماتش في الديفيجن ريفرس، تلعب تمرين، تفتح باكها من الستور، وان انت تلعب تعمل قصدي 4 اسيستات في اي مود، انت تتفرج على الاعلانين، وان انت تعمل مقايضة اللي هي المقايضات اليومية عادي جدا وتاخد باك ستاندرد. لما تعمل كل ده هتاخد لاعب من 70 ل88. تمام. اما بقى يا جماعة المقايضة الاسبوعية سهلة جدا. اول واحدة اللي بيقولك انت تلعب لما تعمل المهام اليومية، تمام، اللي هي هما 6. تمام. اما تعملهم كلهم 6 وتعمل مثلا تعملهم مرتين، تمام، دي هتتفتح لك عادي. وان انت تعمل انت تجيب 50 هدف في اي مود، وانت تطور لعيب 5 مرات. اما تعمل كل ده، تمام، هتاخد الترا باك. تمام. ده بالنسبة للمهام الاسبوعية. اما المهام اللي بتقعد طول مدة الحدث عامة هما 5 مهام. اول واحدة تسجل 100 هدف. تاني واحدة انت تعمل ان انت تفتح اللي هو 30 هيروز اكسبكتيشن، دي اللي هي اللي تفتح التلفزيون 30 مرة. تمام. 16 ماتش في الديفيجن. وان برضو في واحدة ان انت تفتح زي ما انتوا شايفين كده، تفتح 15 باكة من الستور. تمام. وعندنا اخر مهمة هتكون معانا هنا. انت اللوجن دي عبارة عن ايه يا جماعة؟ عارفين ان انت لما بتيجي تفتح كل يوم مش بتاخد هدايا يومية؟ هي دي. تمام. اما تعمل كل ده تاخد الترا باك وماسكرانو و300 هيروز توكن. تمام. ده كان بالنسبة للمهام اليومية. ونشوف الستور بيقول ايه بقى. حلو يعني في باكات حلوة. عندك اهو اللي ب5000 و15000 و25 و15، بس الأحسن انت مبتصرفهمش، ممكن تحتاجهم مثلا في الحدث الجاي وهكذا، يعني أحسن انت مبتصرفهمش. وعندك الباكات دي ب25 FC بوينت، طالما فلوس كتير بصرف عادي. عندك هنا بقى اللي هي المقايضات. هي عندك فاكر في تيمو زاير اللي هي كانت في الايكون ايفولوشنز او حاجه كده، في الايكون ايفولوشنز لما كنا بناخد توكنات نجيب بيها مثلا باكات وهكذا. دي انت لو كان معاك منها كتير ممكن تجيب بيها التوكنات بتاعت الهيرو. ال5 توكنات منها بتديك واحده. تمام. ونفس الكلام على نقاط تصريح النجم. تمام. هي ده تيم وهكذا. تمام. ده بالنسبه للستوري يعني، وشرح مبسط. والباكات هنا برضو منطقيه. تمام. نخش بقى على اخر حاجه واللي هي اخر حاجتين بالظبط، واللي هما اللي هو التشالنج مود. تمام. هما ضافوا هنا 3: الاسبوعي واليومي برضو. تمام. ده الاسبوعي واليومي. دي سهله متطلباتها، ريتك ما يكونش فوق ال65 على الاقل، وتلعب مثلا لو دخلت كده تمرينين وماتش، وتاخد لعب من 80 ل97. والاسبوعيه نفس الكلام. تمام. بس الفرق ان انت هتلعب شوية يعني فيها. اخر حاجة بقى معانا في الفيديو بتاع النهاردة خالص تصريح النجم. والتصريح النجم مين صاحب تصريح النجم؟ جومز بتاع البايرن. تمام. هو جومز ال94 هو طبعا جامد يعني حتى لو شفنا ارقامه. تمام. يعني حتى لو شفنا ارقامه هو مهاجم يعتبر مقبول يعني، لا مهاجم فتاك لو طورته حلو، بس مشكلته في في السكيل موفز. تمام. وبس يا جماعة، ده كان الفيديو بتاع النهاردة. أتمنى تعملوا اللايك المتين والسبسكرايب الجاحد وتفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. وآسف يا جماعة لو في مشكلة في الصوت، وتابعوني حساباتي كلها على السوشيال ميديا عشان لو هنزل فيديو هنا هقول هناك الأول، بعدها هنزل فيديو هنا. وأشوفكم في فيديو جديد. سلام.